عبد الله. اهلا اهلين. يا الله يا خالتي. كيف؟ يا عمري. الله يبارك فيك يا سامي. ما كنت اتصور معاها. الحمد لله على السلامة. مش معك دايما. الحمد لله على السلامة. من لما قلت لي هو بلبنان نحن عم نفكر كيف بيجي والله. الحمد لله على سلامته يا عم. السلام عليكم. اهلا اهلا اهلا. الحمد لله على السلامة يا خالي. الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة يا عم. مرحبا يا خالي. لا لا يلا فوتوا فوتوا. الله يعطيكم العافية يا شباب. الله يعافي قلبكم يا رب. عبال ثاني يا صاحبي. الحمد لله على سلامته يا عم.